السلام عليكم جميعا، مرحبا بكم وفيديو جديد على قناتكم سناء شانيل. لاول مره كتفوتوا من هذه القناه كنتمنى باش تشتركوا وديروا جيم الى عجبكم المحتوى وعجبكم الفيديو. كنعتذر بعدا لانني ما حطيت لكمش الفيديو بكري. اختكم بدات عمل جديد بالنسبه للمتتبعات الوفيات ديال سناء شانيل. رجعت كونسايير ثيرموميكس. الى شي واحد فيكم باغي شي كونسايير ثيرموميكس غنخلي لكم واحد الرقم لتحت الا بغيتو تشريو ثيرموميكس واتصلوا به. هذا رقم واحد. رقم جوج غادي نبداو على بركه الله هذا الفيديو هذا ديالنا ديال هذا النهار. الوغ هذا الفيديو هذا بخصوص العوده من الدول اللي لونها برتقالي، ومن ضمن الدول اللي لونها برتقالي المغرب، الجزائر وتونس اللي هما اكثر مشاهدين قناه سناء شانيل. داكوغ، اذا غادي نركزوا على شنو هي الشروط التي تطلب فرنسا من شخص كان في دوله لونها برتقالي وبغى يرجع لفرنسا. ركزوا معايا، غادي نهضروا على هذا الموضوع، ما غاديش نهضروا على شروط ديك الدوله اللي راكم فيها باش تخرجوا منها، غنهضروا على شروط فرنسا باش ترجعوا لها، لان الشروط ديال الدول كتختلف. داكوغ، نقولوا نعطيكم مثال. نقولوا حنا مثلا كندا وامريكان في البرتقالي، مثلا فرنسا عندها نفس الشروط. اي واحد في كندا واي واحد في الولايات المتحده مثلا يجيب نفس الشروط، ولكن ممكن كندا وامريكان يكون عندهم شروط مبدله مع بعضياتهم باش شي واحد اصلا بعدا يخرج تخليك بعدا ترجع. داكوغ، هذا هو الموضوع ديال هذا النهار. اذا شروط فرنسا باش نرجعوا من دوله لونها برتقالي. قبل ما ندير هذا الشيء غادي نوريكم غير واحد الفيديو قصير صورت لكم على واحد الوثيقه صيفطوها لي هذا النهار. هذه الوثيقه كانوا كيطلبوها الناس في جونفي، في ديك الوقيته اللي كانت الوقيته اللي كان موتيف امبيريو باش نسافروا، كانوا الناس كيطلبوها لولادهم. هاد الوثيقه الاب عنده باسبور خضر وولدو عنده باسبور احمر، وكانوا باغيين يمشيو للمغرب، فمشى للقنصليه وعطاو له وثيقه كتقول بلي داك الولد الصغير اللي باسبور احمر راه كيعودوا من هاد العائله هذه اللي الاب ديالها مغربي عنده الباسبور مغربي. فقالوا بان هاد الشيء كيطلبوه ديك الوقيته. هاد اليامات هاد الوثيقه كتدور بمعنى انه ممكن حتى دابا يكونوا كيطلبوها. ربما هذا يجيب على التساؤل ديال الناس اللي كتسولوه بزاف في التعاليق. دابا انا عندي باسبور خضر وولادي عندهم باسبور احمر حيت باهم فرنساوي، واش ما يمشيوش معايا؟ لا، غادي يمشيو معاك وما مطلوبش. بالنسبه للتلقيح نكون واضحه، لي مينور الناس اللي قل من 18 عام ما مطلوب لهمش التلقيح، فقط البي سي ار. فرنسا كتطلب البي سي ار على 11 عام، اسبانيا كتطلب البي سي ار على 6 سنين مثلا. سبحان الله، حتى هاد القضيه ما اتفقوش فيها مع انهم كاملين في دول الاتحاد الاوروبي. فرنسا كتقول 11 عام عادي يدير البي سي ار من 11 عام القله، واسبانيا كتقول 6 سنين يدير البي سي ار، واللي قل من 6 سنين لا. المهم بلا ما نطول عليكم غادي نخليكم دابا تشوفوا هاد الوثيقه ونرجعوا. هاد الوثيقه هذه كانوا كيعطيوها في شهر واحد من طرف القنصليه ديال المغرب. قال لك سيدي علاش؟ حيت ديك الساعه واحد الوقيته كان موتيف امبيريو باش الناس تسافر. هاد السي محمد هذا هو باسبورو خضر، هادشي اللي فهمت انا، وولادو باسبورهم احمر. فهو مشى للقنصليه، قالوا بلي القنصل جينيرال دو رويوم دو ماروك اتست par la présence que l'enfant هاد الطفل هذا اللي سميتو جود titulaire du passeport français، حامل لي باسبور فرنسي رقم كذا، هو عضو من عائلة المواطن المغربي سي محمد titulaire de la carte nationale رقم كذا. Cette attestation est délivrée à l'intérêt pour lui permettre de se rendre au Maroc. هاد لاتيستاسيون عطيناها لهاد الشخص هذا باش يقدر يمشي المغرب. ممكن بزاف كيسولوا دابا كيفاش غيديروا ولادهم عندهم جنسيه فرنسيه وما عندهم جنسيه مغربيه، ممكن تحتاجوها. انا ما نقدرش نقول لكم واش تحتاجوها ولا ما تحتاجوهاش، غير جيت نقول لكم راه كانوا كيعطيوها في واحد الوقيته. بالنسبه لفرنسا واش غادي تسولك بحال دابا انا مغربيه خارجه، ما عرفتش واش غادي يقولوا ولادي عندهم باسبور احمر، حتى انا كما كتعرفوا ما عرفتش واش غادي يطلبوا لي هاد الورقه ولا لا. كنتمنى تكونوا شفتوا هاد الوثيقه. انا شخصيا ما عنديش فكره واش كيطلبوها ولا ما كيطلبوهاش، بصح اللي كنعرفو متاكده منه ان لي مينور ما كيطلبوا لهمش التلقيح، ولكن ضروري البي سي ار. ثانيا دابا غادي نبداو، غادي نوريكم. بزاف منكم كيسولوا اللي راجعين من الدول اللي في اللائحه الخضراء اللي هما الاتحاد الاوروبي، وكذلك اللي راجعين من اللائحه البرتقاليه اللي فيها المغرب والجزائر وتونس. غادي نمشيو لذاك الجدول ونقراوه انا وياكم. غادي نمشيو للجدول ونقراوه انا وياكم باش كلشي يكون على عينيكم وباش ما ننسى حتى شي حاجه. انا صورت لكم يعني المقطع وهضرت فيه وشرحت لكم، ونرجعوا انا وياكم.
كما كيقولوا في الاعاده افاده. اول حاجه بغيت نقولها لكم بان هاد الكلاسيفيكاسيون ديال لي بيي كانوا داروها نهار 2 جوان، ونورمالمون كتبدل داكوغ، كتبدل جو بونس كيبدلوها 2 مرات في الشهر، يعني نقدروا نقولوا كل 15 يوم. لي بيي فيغ كما كتشوفوهم كاين اورانج وكاين روج. لي بيي فيغ هما الاتحاد الاوروبي زائد شي دول اخرين، المهم نقراوهم. لي بيي فيغ هما ليسباس ديال اوروبيان، ليسباس اوروبيان زائد الاسترالي، كوريا الجنوبيه، اسرائيل، اليابان، لبنان، نوفيل زيلاند وسنغافوره. هادو هما لي بيي ديال الخضر. دابا نتوما خارج فرنسا وبغيتو تدخلوا من هاد الدول، بغيتو تجيو من الاتحاد الاوروبي، واخا بغيتو تجيو من الاتحاد الاوروبي، حنا غنخرجوا نهضروا هاد النهار على الدخول لفرنسا. باغيين ندخلوا لفرنسا، كنا في القائمه الخضراء وبغينا ندخلوا لهاد فرنسا. اون بروفونونس دا بيي فيغ، يعني جايين من بيي فيغ. ا ديستيناسيون هي غاديين، اون بروفونونس يعني جايين. بروف دو فاكسيناسيون اوكي، ما رانيش فاكسيني اوكي. المهم حنا غنقراوهم هكا كما كنقول لكم بالطول ماشي بالعرض. الوغ انا جاي من دوله خضراء، عندي الفاكسا مزيان، موتيف امبيريو ما طالبوليش، سبب طارئ ما طالبينليش، تيست اكزيجي ا لومباركومون ما طالبينليش، تيست اكزيجي ا لاريفي ما طالبينليش، ميزور كارونتين ما طالبينليش. يعني انا عندي التلقيح وكنت في دوله من دول الاتحاد الاوروبي باغي ندخل لفرنسا، ما كيطلبوا لي حتى حاجه بلا داك التلقيح، حتى حاجه. نتوما 000 داكوغ. هادي رقم 1. رقم 2، الفاكسان شنو كتعني التلقيح الاول والثاني زائد 15 يوم مور ثاني واحد. الا كنتو دايرين استرازينيكا فايزر او موديرنا، دايرين جونسون اند جونسون شهر مور جونسون، درتو غير واحد حيت كان فيكم كوفيد 15 يوم موراه، هذا هو التلقيح. ما تبقاوش تقولوا لي انا دايره وحده يعني ما راك داير والو، درت الجوجه هاد النهار وغدا مسافر يعني ما داير والو، يعني ما معترفينش بداك التلقيح ديالك حتى تكمل 15 يوم موراه. داكوغ، هادو بالنسبه للناس اللي دايرين التلقيح. انا ما دايرش التلقيح، جايه من اسبانيا، جايه من طاليان، جايه ما عرف منين، جو نو سوي با فاكسيني، ما دايرش التلقيح. موتيف امبيريور ما كيطلبوهلكش، ما كيقولكش علاش راك جاي، اجي بغيت تجي اجي. شنو كيطلبوا لي؟ كيطلبوا لي تيست بي سي ار اولا اونتيجينيك نيجاتيف بجوج بيوم 72 ساعه. ما فهمتش كي داروا لها. المهم نورمالمون كنلقاو بي سي ار 72 ساعه، الاونتيجينيك 48 ساعه. هادو طالبين لكم يا اما البي سي ار يا اما الاونتيجينيك وبجوج بيوم 72 ساعه. تيست اكزيجي فين توصلوا ما غاديش يعاودوه لكم، غادي يعزلوكم ما غاديش يعزلوكم. داكوغ سالينا. هادو الناس اللي جايين من دوله من الاتحاد الاوروبي. دابا نمشيو لدوله بحال المغرب، بحال الجزائر، بحال تونس، دوله اورانج. داكوغ، كنهضروا على شروط فرنسا باش تدخلوا لها. انت دابا في المغرب وباغي تدخل فرنسا، ها شنو كتشرط عليك فرنسا؟ ما كنهضروش على شنو كتشرط عليك المغرب باش تخرج منها، من المغرب تمشي لفرنسا. كنهضروا بعدا على شنو كتشرط عليك فرنسا باش تجي عندها. اوكي، الوغ انا جايه لواحد لفرنسا من واحد الدوله لونها برتقالي، المغرب، الجزائر، تونس، داكشي اللي كتعرفوه. انا دايره التلقيح وجايه لفرنسا. شنو هي دايره التلقيح؟ هي اولا تلقيح كتعترف به فرنسا، اللي هما حنا كنعرفوهم، اللي هما استعملوهم في الاتحاد الاوروبي، استرازينيكا، فايزر، موديرنا، جونسون اند جونسون. داكوغ، واش غادي يطلبوا لي موتيف امبيريو؟ لا، داير التلقيح وجلست 2 اسابيع موراه ما كيطلبولكش موتيف امبيريو. اجي بغيت تجي اجي. من توصل لفرنسا، نو قبل ما تطلع في الطياره، قبل ما تطلع في الطياره خصك دير تيست بي سي ار نيجاتيف، يا اما 72 ساعه يا اما 48 ساعه اونتيجينيك. جاي من المغرب لفرنسا، انت داير التلقيح، فاتت جوج سيمانات، اوكي، معترفه لك فرنسا به، باغي تدخل، الوغ خصك تيست بي سي ار فقط. بي سي ار 72 ساعه او اونتيجينيك 48 ساعه، هادشي اللي خاصك، لانك انت ملقح. نتوما شوفوا هذا الخضر يعني انت ملقح، حداها صفر يعني موتيف امبيريو لا. تيست بي سي ار دوموندي من تطلع في الطياره، نعم، ولا في الباطو، نعم. تيست اكزيجي على غيفي غيعاودوا لك التيست وين توصل، الا غادي يديروا لك كارونتين وين توصل، الا. داكوغ، يعني تعاملوا مع الناس
عفوا تعاملوا مع الناس نفس المعامله الملقحين اللي تعاملوا مع الناس يعني اللي في القائمه الخضراء، يعني نحيدوا اللوم عليهم. الا حاجه وحده هي ان كاين اللي ملقح كاين اللي ما ملقحش غيدير البي ار. الوغ دابا انا ما دايراش تلقيح وجايه لفرنسا، انا ما دايراش تلقيح وراجعه لفرنسا جايه. ها هي جو نو سوي با فاكسيني. هاد الخط ما عرفتش كتشوفوها لا المهم لورانج، اخر خط في لورانج، اخر خط في لورانج. داكوغ موتيف امبيريو نعم قراو لا ليست دي موتيف امبيريو باش ترجعوا لفرنسا ديال لا ليست اورانج، حيت كاين الخضراء كاين الحمراء وكاين الخضر الاورانج. تلفونا بالالوان. تيست اكزيجي ان امباركومون طبعا تيست بي سي ار كما قلت لكم نيجاتيف 72 ساعه اولا 48 ساعه. كذلك تيست اكزيجي على لاريفي نعم من توصل غيعاودوه لك. ايزولمون ولا ميزور دو كارونتين نعم 7 ايام ايزولمون اوتو ايزولمون. اذا انت راجع مثلا من المغرب ولا من الجزائر ولا من تونس شنو كتطلب فرنسا لهاد الناس؟ كتطلب لهم الا ما دايرينش تلقيح اولا موتيف علاش راك جاي، ثانيا تيست بي سي ار 72 ساعه اولا انتيجينيك 48 ساعه، ثالثا تيست انتيجينيك من يوصل، رابعا الايزولمون 7 ايام. اذا خوتي كما لاحظتوا كاين واحد المعامله خاصه للناس اللي دايرين التلقيح. الا كنت داير التلقيح وراجع من القائمه البرتقاليه مغرب جزائر تونس مثلا، الا كنت داير التلقيح وبطبيعه الحال من كنقولوا التلقيح جوج سيمانات مرجور عاد ثانيه عاد كيعترفوا بالتلقيح. الا كنت داير التلقيح واحد ما معترفينش بك، ما كنهضرش على الناس ديال جونسون، ما كنهضرش على الناس اللي كانت فيهم كورونا. الا كنت داير موديرنا ولا فايزر ولا استرازينيكا ودرت غير واحد ما كيعترفوش بك حتى دير الثاني وتبقى 15 يوم مور الثاني عاد كيولي معترف بك هنايا في فرنسا، وغالبا في الاتحاد الاوروبي كامل عندهم نفس القانون، عاد كيولي سميتك داير التلقيح. اما داير التلقيح و10 ايام مور الجرعه الثانيه راك ما دايرش تلقيح، تعامل معامله شخص ما دايرش تلقيح باش نكونوا واضحين. من نقولوا ملقح يعني صافي ساليت التلقيح ديالك، درت داكشي اللي خصك دير وباقي لك وفاتك 15 يوم مور التلقيح. بالنسبه للناس اللي غادي يكون عندهم غير تلقيح واحد لانهم كان فيهم كوفيد، اتونسيون ديما تمشيو بالسيرتيفيكا ديال الفاكسان شهاده تلقيح زائد التيست التيست البي سي ار نعم اللي كان لكم بوزيتيف، اللي خرج لكم بوزيتيف. انا خرج لي بوزيتيف مثلا نهار 16 في شهر 2، هذاك التيست بوزيتيف دائما خصني نبقى هزاه معايا باش الدليل انني كنت بوزيتيف واحد الوقت. الا درت التلقيح غادي يكون مع شهاده ديال التلقيح، والا ما درتش التلقيح باش نسافر هنايا في وسط اوروبا في شهر 7 وفي شهر 8 غادي نكون هزاه معايا على اساس هو السيرتيفيكا ديال ليطابليسمون ديالي ولا دو غيريسون، زعما راني بريت من كوفيد. المهم اللي كان فيهم كوفيد وغيديروا غير جرعه واحده دائما البي سي ار اللي خرج لكم بوزيتيف ما تنساوش سينو غادي تلقاو مشكله. اذا كما شفتوا الا كنتو دايرين التلقيح وغترجعوا من المغرب ولا من الجزائر ولا من تونس التلقيح الكامل خاصكم ديروا تيست بي سي ار 72 ساعه اولا اونتيجينيك 48 ساعه وتجيو مرحبا بكم في فرنسا. اما الا ما كنتوش دايرين التلقيح وبغيتو تجيو لفرنسا فكما قلنا خاصكم اولا موتيف امبيريو، انا غنوريكم لا ليست ديال لي موتيف امبيريو. ثانيا خاصكم ديروا بي سي ار 72 ساعه ولا اونتيجينيك 48 ساعه قبل ما تطلعوا في الطياره. ثالثا من توصلوا هنا للمطار غادي يعاودوا لكم واحد اخر. رابعا ايزولمون اوتو ايزولمون عزل صحي غادي ديروه فيه 7 ايام. هذا بالنسبه للناس اللي ما دايرينش التلقيح. دابا غنمشيو لي موتيف امبيريو اللي طلباهم فرنسا للناس اللي بغاو يدخلوا عندها من القائمه البرتقاليه وما دايرينش التلقيح. كنعاودها ما دايرش التلقيح يعني ما تبقاوش تقولوا لي اسناء درتو وبصح درت غير وحده مازال ما درتش جوجه يعني ما ملقحش. اسناء راني درت جوج بصح مازال ما فاتتش 15 يوم، فاتت غير 10 ايام يعني ما دايرش التلقيح. شنو نشوفوا لي موتيف. الوغ لي فاكسان ادمي باغ لا فرنسا انا شخصيا ما لقيتهمش مضيفيهم هذا النهار. شنو نهار الخميس 10 في الشهر انا دخلت هذا النهار نشوف لي فاكسان ادمي باغ لا فرنسا سون سو ريكوني باغ لاجونس اوروبيان دو ميديكامون فايزر موديرنا استرازينيكا جونسون اند جونسون. المهم على العموم نتوما اللي ساكنين في اوروبا راكم ما دايرينش الصين علاش ما غاديش نهضروا عليه. لا بروف دو فاكسيناسيون ني فالابل
qu'à la condition qu'elle permette d'attester la réalisation d'un schéma vaccinal. المهم متى يعترف بها، متى تصبح فعالة؟ أسبوعين بعد الجرعة الثانية بالنسبة لفايزر موديرنا أسترازينيكا، 4 أسابيع بعد الجرعة الوحيدة اللي كاينة في جونسون، حيت جونسون عندهم غير وحدة. أسبوعين بعد لانجيكسيون بوغ لي فاكسان شي لي بيرسون أيون اللي كانوا مرض أنتيسيدون بكوفيد، الناس اللي كانوا ديجا مرض كوفيد وغير مرة وحدة بطبيعة الحال غادي يديروا لهم غير وحدة، فهما اون سول انجيكسيون 2 سيمانات مورا هادشي. راه حنا قلنا هادي هي الاعتراف بالفاكسان. حنا نمشيو اون بروفونونس دان بيي اورانج، جايين لفرنسا، يعني غادي نقراو هادي. حنا جايين، هادي الناس اللي خارجين من فرنسا، هادي الناس اللي داخلين فرنسا، كبروها باش نقراوها مزيان. ressortissant français ainsi que son conjoint, mari ou la paxé ou la concubin ou la et ses enfants. فهمتوا؟ يعني ressortissant français واحد الشخص فرنسي، وبطبيعة الحال الناس اللي معاه الزوجة ديالو الولاد ديالو حتى هما محقهم يجيو، واخا ما يكونوش فرنسيين. داكوغ، المفروض غادي يكونوا فرنسيين، ولكن سيبوزو نقولوا هو فرنساوي ومرتو لا ولادو فرنساويين، راه غادي تجي مرتو معاه، ما غاديش هو يقولوا له اجي ومرتك تبقى هنا حيت ماشي فرنسيه. من حقك بصفتك زوجة السيد الفرنسي تدخلي تنتي لفرنسا. داكوغ، رقم 1. رقم 2 ressortissant de l'Union européenne ou assimilé، مواطن من الاتحاد الأوروبي هو كذلك، والزوجة ديالو والأطفال ديالو. ayant sa résidence principale en France ou qui rejoint en transit par la France sa résidence principale dans un pays. d'accord. alors إما يكون المقر الرئيسي السكن ديالو هو فرنسا، هذا اللي ماشي فرنساوي، هذا السبنيولي ولا الطلياني ولا، يا اما يكون المقر الرئيسي ديالو فين كيسكن السكن هو فرنسا، او لا يكون غيدوز على فرنسا حيت غادي ترانزيت. نقول لكم مثال، جاي لفرنسا مثلا هو دفسات باش يكمل لبرشلونه حيت هو غادي لبرشلونه مثلا ساكن فيها، هبط دفسات باش من حقه هو مرتو وولادو. اوكي. ressortissant de pays tiers titulaire d'un titre de séjour ou d'un visa de long séjour français ou européen en cours de validité. يا اما شي واحد عنده تيتر دو سيجور ولا فيزا لونغ سيجور، يا اما فرنساويه او لا اوروبيان، عطيها له السبني ولا عطيها له الطليان ومازال خدامه. ايون سا ريزيدونس برينسيبال اون فرانس، وهذا السيد هذا غادي كيسكن يا اما في فرنسا، يا اما المقر الرئيسي ديالو في فرنسا، يا اما غادي بحال الاخر غادي ترانزيت حيت ساكن في اسبانيا، مثلا عنده لاكارت سيجور د اسبانيا وجا حتى هو في الباطو ديال سات وغادي يهبط في سات باش يكمل البيلباو، غادي يمشي لبيلباو مثلا. سا ريزيدونس برينسيبال دون ان بيي دو لونيون اوروبيان او اسيميلي. داكوغ، حتى هادو من حقهم، الا عندك لاكارت سيجور ما عندك الحق ترجع لفرنسا. الناس ديال فيزا لونغ سيجور حتى هما. ressortissant بريطانيك صراحه ماشي شغلنا فيهم كنتصورش كيتفرجوا فيا. alors ressortissant de pays tiers titulaire d'un visa de long séjour délivré au titre de regroupement familial، شي واحد عنده الفيزا ديال التجمع العائلي او دو لا ريونيفيكاسيون فاميليال دي ريفوجي، او لا هذوك الناس اللاجئين. داكوغ، حنا خليونا غير في هذا الموضوع هذا، اي واحد عنده فيزا لونغ سيجور ديال التجمع العائلي حتى هو من حقه يجي. ما كاتبينش هنا بصح ما شارحينش واش واخا تكون عطيها له اسبانيا واخا تكون عطيها له الطاليان، ما كاتبينش بحال اللي شارحين الاخرى عرفتوا علاش؟ حيت عارفين هذيك الفيزا للناس اللي مزوجين بالاوروبيين، يا اما مزوجه فرنساوي ولا مزوجه اسبانيولي ولا، فهمتوا؟ راه ماشي بحال الفيزات هادو صحاب التجمع العائلي. الوغ انا كنتصور لي عندها التجمع العائلي في فرنسا تجي لفرنسا، اللي عندها التجمع العائلي يعني راجل ماشي فرنساوي ماشي اوروبي ماشي، تمشي للبلاد اللي عطاتها الفيزا باش تكونوا واضحين. بروفيسيونيل دو سونتي او دو ريشيرش، ما كنتصورش انا هذا غادي يتفرج فيا، شي مرات كنقول هاد الانواع واش كيتفرجوا فيا ولا لا ما نعرفش. بروفيسيونيل دو سونتي او دو ريشيرش اترونجي كونكوران ليت كونتر، المهم هذا السيد هذا خدام في قطاع الصحه وكيخدموا مثلا في الموضوع ديال محاربه كورونا. d'accord ressortissant de pays tiers disposant d'un visa LS passeport talent. d'accord
passeport talent ainsi que son conjoint. Sur présentation de justificatif de communauté. D'accord. اي واحد عطاتو فرنسا فيزا باسبور طالون هو ومرتو وولادو حقهم يدخلوا. داكوغ. étudiant علاش كتبين فيها كاع هادشي؟ المهم étudiant inscrit dans des cours de français langue étrangère inscription de l'enseignement supérieur. المهم حنا غنقولوا يعني شيرشور ولا étudiant واحد جاي يقرا في الجامعه مثلا حتى هو غادي يخليوه يفوت اولا ديجا كيقرا هنا غادي يخليوه يرجع. travailleur de secteur de transport terrestre maritime ou aérien يعني الناس اللي كيخدموا في قطاع النقل سواء البحري سواء الجوي سواء البري غادي يدخلوا. ressortissants étrangers en fonction هادو الناس اللي كيخدموا في الهيئه الدبلوماسيه الناس كيخدموا في القنصليات ودوك المواضيع. voyageur en transit de moins de 24 heures en zone internationale شي واحد غير فايت على فرنسا غير باش يدير فيها الترانزيت بحال نقول لكم مثلا باش غنعطي المثال نقولوا مثلا حنا شي واحد جاي على فرنسا ترانزيت باش يمشي لشي بلاصه بعيده باش يمشي لاستراليا مثلا وداير ترانزيت في فرنسا حتى هو يقدر يفوت. هادو هما الشروط باش تدخلوا لفرنسا حسب قانون فرنسا ماشي حسب قانون المغرب. كل واحد والدوله ديالو كل واحد وقانونه. نلخص هاد اللائحه اللي سمعتوها هي ديال الناس اللي يقدروا يرجعوا لفرنسا بموتيف امبيريو. هادو هما لي موتيف امبيريو. هاد الناس ما دايرينش التلقيح. هاد لي موتيف اللي قريناهم دابا اللي شي واحد يا اما ما دايرش كاع التلقيح يا اما داير التلقيح ما مكملوش يعني داير التلقيح يا جرعه يا جوج ومازال ما كملتلوش ديك 15 يوم اللي مور التلقيح. هادو هما لي موتيف امبيريو باش ترجعوا لفرنسا. داكوغ. هادو هما لي موتيف امبيريو باش ترجعوا لفرنسا اللي سمعتوهم دابا. كونوا فرنساويين نتوما ولادكم ونساكم تجيبوهم معاكم عادي واخا هما ما يكونوش فرنساويين. تكونوا من الاتحاد الاوروبي وانت ولادك ومرتك عادي واخا هي ما تكونش عندها الجنسيه وانت عندك جنسيه اوروبيه. يكون عندكم لا كارت سيجور ساكنين هنا ولا فشي دوله ديال الاتحاد الاوروبي. يكون عندكم الفيزا لونغ سيجور بجوجه فرنساوي وخرجت لك الفيزا وغادي تجي فيزا لونغ سيجور ديال الروغروبون فاميليال التجمع العائلي راجلك ما عندوش الجنسيه دفع لك الورقات عندك التجمع العائلي. هادو هما المهم الاساسيين. هادو كاملين يقدروا يرجعوا. هذا هو لو موتيف امبيريو اللي يخليكم ترجعوا لفرنسا. مثلا نقولوا انا راني دابا حاليا في المغرب ونقدر نرجع لانني انا عندي لا كارت سيجور وساكنه هنايا في فرنسا. داكوغ يعني نقدر نرجع. هادو هما لي موتيف امبيريو. ولكن خليوني نوريكم واحد الحاجه ما عرفتش علاش ديما كاينه شي حاجه فيها ما عرفتش علاش. تعقلوا البارح ملي قلت لكم بان البوليسي قال لي انتي دابا مغربيه بغيتي تمشي لبلادك غادي نخليوك تمشي لبلادك بصح حنا ما غاديش نغارونتيو لك الرجوع ما نضمنولكش الرجوع. انتي ماشي بخيوريتير ترجعي. هادشي راه ما قالوش هذاك السيد من راسو. هادشي راه كاين في الوثيقه اللي غادي نعمرو دو فواياج من نكونوا مسافرين خارجين من فرنسا. خليوني نوريكم هاد الوثيقه ونرجع. المهم شنو قلت لكم في الفيديو؟ قال لي داك البوليسي قال لي سيري ولكن انت واحد ما غارونتي لك بلي غترجعي. قال لك retour dans le pays de résidence ou là d'origine sans garantie de retour sur le territoire français sans motif impérieux. يعني الا ما عندكش موتيف امبيريو ما تقدرش ترجع في sur le territoire français. ابخي الموتيف امبيريو غتقولوا لي راه عندنا لا كارت سيجور راه عندنا الباسبور الاحمر. انا غير اولا كنعتذر لكم لان الفيديو طويل ولكن ضروري منه ما عندي ما ندير لكم. المهم كما شفتوا هاد الوثيقه هذه هي الديبلاسمون خارج الاتحاد الاوروبي اللي غادي تعمروها قبل ما تطلعوا للطياره. داكوغ. دابا نرجعوا لواحد النقطه بعدا ديال الاطفال ديالكم كاع ما تفكروش فيهم. ديروا لهم البي سي ار الى قبل اكثر من 11 عام وسيروا معاهم. الا خلاوكم في المطار تفوتوا حتى هما غيفوتوا الا ما خلاوكمش تفوتوا حتى فيكم ما غادي يفوت. يعني سي نورمال ما غاديش يقولوا ولادك رجعوا ولا نتيا رجعي. داكوغ. يعني غادي تفوتوا كاملين ما غاديش تفوتوا كاملين ما غاديش هما اللي كومبليكيو لك السفر. ما غاديش ما تمشيش للمغرب حيت ولادك فرنسيين ماشي ما كنظنش هذا هو السبب وما يمكنليش ندخلوا المخ ديالي. داكو غادي رقم واحد. هذا الفيديو هذا كان الهدف منه هو نفهمكم هذه المواضيع اللي فهمتها لكم دابا ماشي هدف منه حاجه اخرى. نجيب لكم المعلومه كما هي نحاول نبسطها لكم ونفهمها لكم. واخا راني عارفه بلي بزاف بكم يمكن حتى هذا الفيديو هذا يجيهم صعيب وما فهموهش ولا الا كنتو في المغرب الا كنتو دايرين التلقيح وفاتت 15 يوم مور التلقيح ديالكم
غادي ترجعوا لفرنسا بلا هضره بلا كلام، عندكم باسبور احمر ولا خضر ولا زرق، حتى واحد ما يقول لكم فين راكم غاديين. اما الا ما كنتوش دايرين التلقيح وما كنتوش مواطنين فرنسيين بالدرجه الاولى، ممكن يطلبوا لكم لي موتيف امبيريو. فوالا هادشي اللي كاينين. حتى الفرنساوي الباسبور ديالو هنا فعلا الباسبور ديالو من حقه يدخل به، راهم كاتبينها يعني كاتبينها نيشان، هذيك واضحه ما فيهاش ما فيهاش الالتباس. فوالا الفيديو جا طويل، كنعتذر، كان غادي نوقفوا هنايا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. شفتوا ما خلاتناش كاع هاد القضيه نهضروا على فرنسا ولا على مشاكل فرنسا ولا على شنو واقع في فرنسا. الرئيس الفرنسي ما كتعرفوا، واحد الولد عنده 28 طون كانوا المهم ضربوا بسقله ولا المهم ضربوا. داك الفيديو كاع الناس شافتو. خصكم تعرفوا بلي كاع يعني القوى السياسيه هنا في فرنسا استنكرت داك الفعل، حتى واحد ما عجبو الحال. حتى مارين لوبين ما عجبهاش الحال. المهم كلشي كتبوا بان داك التصرف غير لائق وما خصوش يكون، وبان هذا العنف، وبان السياسه يعني خصها الحوار وكذا وكذا. ولكن هذا النهار كله فرنسا كيهضروا على شنو بغى يدير ماكرون، خصوصا مع اللاجئين، ويرجع الحراقه. بالنسبه لماكرون خصو يرجع الحراقه، عنده غير المشكله ديال ان شي دول ما كتقبلش الحراقه، يعني ما كتبغيش يقولها مثلا عندي 2000 واحد يقولوا له مرحبا جيبهم، ما كيبغيوش وما كيتعاونوش معاه. وهاد الدول غادي تعاقب، وباش غادي تعاقب ما غيبقاوش يعطيهم الفيزات بزاف. هذا باختصار على شنو راه واقع في فرنسا خصوصا هذا النهار. كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. الا بغيتو تصيفطوا الفلوس للمغرب، بالنسبه للناس المغرب، الناس ديال تونس حتى الشهر الجاي ان شاء الله عاد غادي يولي هذا التطبيق عندكم. الجزائر مازال ما رجعش عندكم. الناس ديال المغرب الا بغيتو تصيفطوا الفلوس غادي نخلي لكم كلشي لتحت على طاب سنت، ابليكاسيون سهله مهله، ولا استعملتوا الرمز سنه 01 غادي ان شاء الله تربحوا 5 اورو، او داك الشخص اللي صيفطوا الفلوس غادي توصلوا 52 درهم زايده. يعني لو صيفطوا له 1 اورو هو غادي توصلوا اكثر من 60 درهم. تقدروا تجربوها الا بغيتوا بواحد اورو، لانه قولي لي داكشي اللي بغيتي. اللي بغى يجرب طاب سنت انا كنشجعو بزاف باش يجربها، سهله. هي الارقام ديالها بالحروف، عفوا الرمز ديالها بالحروف ماشي بالارقام. يعني الا صيفطوا شي واحد يجيب الفلوس، وغالبا حتى هما كيصيفطوا له ميساج كيعلموه بانك صيفط له الفلوس، لانكم كتعطيوه الرقم ديال التليفون ديالو، فكيوصلوا بالحروف ماشي بالارقام، وكيجبدوهم من كاش بليس. تهلاو لي فراسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. شكرا للمشاهده.